هدوم من داري ديكو الموسم الثالث سبيسيال برشا، على خاطر قصة العائلة اللي تعرفنا عليها في المورج الخامس مؤثرة لدرجة كبيرة. حليمة 49 سنة، مرض رجلها وفي ساعة متوفى توا عامين. خليلها 3 أولاد، الكبير رامي 27 سنة يقرأ ويخدم في نفس الوقت، الصغير عمر 17 سنة يقرأ في الليسي، والوسطاني خليل مرة يخدم ومرة لا. خليل هو اللي بعثنا الSMS. الدار اللي تعيش فيها حليمة وأولادها ما فيهاش باب يتسكر مليح، السالة قديمة برشا ومندية وباردة، ومع هذا حليمة تبات فيها على جراية في القاعة. الكوجينة سيمان وكلها مشاكل. الكوجينة هذه تحل على السالة كيفها كيف بيوت النوم الزوز. البيت الصغيرة اللي باتوا فيها خليل وعمر، وبيت حليمة اللي عطاتها لولدها الكبير رامي باش ينجم يركز في قرايته. السال دوبا مهلهلة وبابها ما يسكرش مليح والشباك يعدي الهواء. الدار ماهيش ممسكة وفيها عوج كبير في السقوفات وفي الحيوط، وين تصب المطر يهبط الماء في الدار من السقف. الانستالاسيون تاع الضوء مخطرة برشا. طلعنا للسطح ولقينا نداء كبير لدرجة انه الحشيش نابت وما فماش صلب، وكل اكستنسيون تعملت في الدار باينة مليح لهنا. عشقتي الغالي بالحق، عشقتي الغالي يرحم والديك. برشا زيادات تعملوا في الدار، اما مش على قاعدة، وقاعدة سقف معوج وكله ديفوات. الحل عند ستركتورا فو بلافون بالبلاك بلاتور. بعد ما يحدوا ليكيب النيفو يفكسيو كورنييرات على جناب الأربعة، يستعملوا شوفيات سبيسيال باش يفكسيو لي تيج فيلتي غالفانيزي، وفوق لي تيج يركبوا دي سوسبونت بيفو اللي يخليو ستركتور اللي تجيب العرض تركب مستوية. وقتها يفيسوا ستركتورا لي بلاك بلادور، وهكا في وقت قصير برشا وعلى نظافة السقف يرجع جديد. بالوساتور غالفانيزي والبلاك بلادور نجمو زادا نستويو الحيوط المعوجة، نخدمو دي كيسون ونعملو لانتوات للبيبان الجدد من غير ما نضيعوا الوقت. سلام. نفس سافا؟ بس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. وين خلطوا؟ نكملوا في الفو بلافون تاع البارتي دونتري هذايا، ومازالوا دو بتي كيسون في لي شامبر الداخل. تري بيان. ربي ماجي باش نسالك، العباد تفرجوا فينا باش نفسروا لهم شنو هو لافونتاج نخدموا باللي بلاك اون بلاك وبلاتر. دونك سواء في البلافون ولا في لي كلوزون. نبداو تو دابور بالفو بلافون. الفو بلافون تراديسيونيل كما تعرف يصير بالفيلاس، تكسير في الداتا وسخ وكل شيء. هذايا سي بلو رابيد. تو دابور نجيس نعملوا التراساج نتاعنا نتاع لي زونتراكس، انظف بيان سور، معناتها حتى الريفيتمون كامل ما عندناش ريسك نتاع وسخ وكل في الدار. الفيكساسيون تصير بكوسو افيك دي شوفي نتاع بيتون والا شوفي نتاع كركلو، معناتها اللي دار الكل نجموا نخدموا معناتها موجود الحل بور تو. فوالا. اون بليس لي بلاك كبار فيهم لي ماركاج نتاع الرومبلاسمون نتاع لي فيس والكل، معناتها الرابيديتي ديكزيكسيون غان دو طون كبير ياسر. الفينيسيون كيما تعرف لي حلوه الفينيسيون باهيه. والحيوط خاطر اون جينيرال يقول لك انا باش نعمل توا حيط اون بلاكو نعملوا يجورنا مرتاح. هو فما بليزيور افونتاج في الكلوازون بلاك دو بلاتر. تو دابور حتى نحكيو على الماس فوليميك نتاع الكلوازون كلاسيك العاديه بالياجور توزن 100 كيلوغرام بار متر كاري ابوبخي الماس فوليميك نتاعها، على البلاكو 30 كيلوغرام. دونك حتى في الكونسيبسيون نتاع لا ستركتور البنيه كامله بالحق فما ديغان، حتى المتر دوفراج كان يخدم في السوليسيون هذه. ايه وسوليديتي خاطر يقول لك توا نضرب فيها هي بنيه تمشي. لا هي المفهوم نتاع البلاك دو بلاتر جاي من اسم البلاتر، سوف كو البلاك دو بلاتر ماهيش مصنوع من البلاتر اوردينير كهو، فما ديزارجيفون في وسطه، دونك عندها دونسيتي معينه، عندها روبوستيس، نجموا حتى نخدموا دوبل بلاك دو شاك كوتي، سي ليكيفالون تاع اون فوال دو بيتون دو 20 سنتيمتر. نجموا ايزولاسيون في الوسط ان بلوس. فوالا هذا لافونتاج نتاع ليزولاسيون تيرميك. الكومبوزيسيون اللي قلت لك عليها نتاع دو بلاك دو شاك كوتي ديجا تعطيك كوب فو 2 اور اذا كان نخدموا بالبلاك كوب فو. في الوسط نحطوا ليزولون تيرميك، نجموا نوصلوا حتى ليفيكاسيتي اكثر برشا في الاكوستيك والا في التيرميك نتاع الواحد. اون تيرم دو كو En termes de coût, الكلوازون العاديه بلاتريير ولا كلوازون دو 10 بلاك دو بلاتر بريسك فيهم نفس السوق، معناتها البلوس نتاع هذين تعطيك فينيسيون اكثر وتربح انت من بعد كسوا في الطون ديكزيكسيون كسوا في فينيسيون، ما عادش تعمل لي كوش دو ماستيك الكل فوالا والبانتور. دونك حتى المول يطلع رابح هو في الكو نتاع الكونستركسيون نتاعو. دونك اسرع وارخص وانظف. اكزاكتومون. تري بيان. دونك انا ديجا باش نمشيو تو نكملوا نعملوا الفينيسيون تاع هذوما ونتعدوا لي كيسون الداخل. هذاك تري بيان بون ترافاي. عايشة. العربي ستركتورا مازال معنا في المروج الخامس باش يكمل جوانات باللي باندا جوان بلادور بالبلايك باش يظهروا طرف واحد. اما للكوانات وباش نحميوهم بالقدا من اي ريسك نتاع ضربه نستعملوا الكورنيير انجل.
أما حسان واللي معاه مازال لهم دي كيسون ودي كاش لوميير باش يكملوهم في البيوت. السلام عليكم سافا؟ غمضوا عينيكم. شوية حلومة. الله يشفيك. تتذكروا الجراج بتاعكم؟ اي. قلتوا ندخلوا للدار؟ اي. تذكروا كيفاش كان؟ اي. حلو عينيكم. إن شاء الله.